كان عندي قبل فترة زيارة لإحدى المناطق في المملكة، فقال لي أحد الإخوة: نريد أن نزور الدكتور فلان. فتعجبت أنه يعرض علي زيارته، أنا ما أعرفه، وقلت: لا بأس، لكن ما المناسبة؟ قال: نعزيه. قلت: نعزيه في من؟ قال: هذا الدكتور عمره قريب من 55 أو 60 سنة، وأولاده 11 وزوجته 12 في البيت. فذهب ابنه الأكبر بالعائلة كلها إلى مدينة المجاورة لحضور حفل زواج، وبقي هو في مدينته. فلما انتهى الزواج بالليل أرادهم أن يبيتوا، لكنهم أرادوا المشي في الليل، فصار يتابعهم كلما مشوا: ها انتبه لا تنم يا ولد، أعطني أمك، يتابعهم خشية أن ينام الولد وهو يقود السيارة. فلما بقي على مدينته ما يقارب 100 كيلو ويصلون إليه وهو يتصل كل قليل، وإذا بالولد يغلبه النوم بعدما انتهوا من عرس والكل نائم في السيارة والأم تقاوم وتغلب، وإذا بالولد يغلبه النوم وتنقلب السيارة ويموتون كلهم، يموتون كلهم. وصل الخبر إليه فتصبر، ولكن أنى له الصبر، أنى له الصبر، فهو جرح في الفؤاد لا يندمل أبدا، طبعت على كدر وأنت تريدها صفوا من الأقداء والأكدار، ومكلف الأيام ضد طباعها متطلب في الماء جذوة نار، وإذا رجوت المستحيل فإنما تبني الرجاء على شفير هاري، كل الدنيا هكذا مصائب. فلما وصل إليه الخبر كاد أن يجن وتصبر، ثم صلى عليهم في المسجد جنائز أمامه، ثم دفنهم وكأنه يقطع جسده ويدفن، بعدما كبر سنه ورق عظمه وشاب رأسه، يموت كل أسرته. يقول: جعلت أدخل في البيت، أذهب للمطبخ أشم بقايا الخبز التي تركها أولادي، أمر على ألعابهم أشمها أقبلها، لأن فيها أثر أولادي. أنت إذا مات لك أحد تذكر مثل هذه المصيبة واحمد الله.